حطينا هنا جوع وفقر، يعني إذا ما متناش من اليهود بدنا نموت من الفقر والجوع يعني والمطر والسقعة. الله يعيننا على حالتنا هذا، مش عارف من وين بدنا نتلقاها، من الموت من اليهود شوية ومن الجوع ومن التجار، من وين نتلقاها؟ والله ما نمنا لا احنا ولا الصغار، يعني طول الليل المية من فوقنا مزاريب مزاريب. حطينا جراد يعني اللي قدرنا عليه اكياس نلقي للمزراب، فراشنا غرقنا طول الليل، والصغار بصوتوا من البرد والجوع، ما ننام من غير عشاء. ما فيش ولا تغدوا امبارح ولا تعاشوا ولا فطروا، بس كو تعطونا اياها ضلوا عليها يوم كامل الصغار، لا اكلوا ولا شربوا. في اللحظة هذه بتشعر بالعجز والفقر صراحة. تتمنى الأرض تنقسم وتبلع بكل بساطة. شوف لو وصلنا، يعني أقول لك حاجة، وصلنا إلى درجة إنه نحس الموت صار شيء صعب علينا نموت، لأنه المعيشة هذه خلص مش قادرين. يعني على سبيل المثال أنا ساعات بصحى مثلا من النوم بلاقي زوجتي قاعدة بتعيط. مش عايشين في مكان مناسب اصلا. يعني على سبيل المثال امبارح واول امبارح كان البرد جامد كتير، سقعة كتير، وعايشين في صف ما فيش الحيطان، بس ايش مغطين فيه؟ بطاطين، والبطانية لا تستر ولا تغني من الجوع، يعني ما تسترش لا في شتاء ولا في صيف. ما فيش حياه، فيش عيش، مش قادرين نتحمل. احنا تعبنا من الحياه صراحه. لا في اكل، في الشرب، يعني الحطب سعره حتى غالي، الطحين الكيس ب 500 وب 600 مش قادرين نجيبه. يعني شوادل للخيمه مش قادرين نجيب، بهدلنا في المطر بنتبهدل، تنطر المطر بنشرد، بنروح بنقعد عند جيراننا، بنقعد مش قادرين نعيش. هذه حياه يعني عدم